السلام عليكم. طبعًا ليس من عادتي أني نتكلم على منتخبات أخرى، نتكلم على المنتخب الجزائري وفقط، لكن يا جماعة اللقطة هذه راها ترند ولازم نهضروا عليها. تخيل دقيقة السادسة والتسعين، يعني 6 دقائق كوقت بدل ضائع. المنتخب المغربي متفوق بهدف مقابل 0. تنزانيا تهاجم وتبذل كل مجهودها في محاولة للعودة. اللقطة أمامكم. عملية دفع واضحة من المدافع على مهاجم منتخب تنزانيا. الحكم يرفض حتى العودة للفار. تخيلوا يعني ما كلفش نفسه حتى عناء العودة للفار، لأنه لو عاد للفار راح يلقي على نفسه الحجة، لأنه لقطة واضحة جدا كان فيه ضربة جزاء. تمنيت أنه المعلق جواد بدة، تمنيت أنك تقول الحقيقة، يعني بقيت ساكت وبقيت تقول بأنه يحتجون ويطالبون وسيخرج بطاقة صفراء في وجههم. يعني تمنيت أنك تكون نزيه كنزاهتك في أمور أخرى، يعني وتقول بأنه اللقطة تستحق ضربة جزاء لمنتخب تنزانيا. نأكد لكم من هذا المنبر كأس إفريقيا القادمة بصفة رسمية ستتوج بها المغرب. يعني باش نقطعوا الياس لا احنا الجزائر ولا الكاميرون اللي راها تلعب في هذه الأثناء أمام جنوب إفريقيا ولا السنغال. المغرب ستتوج بصفة رسمية بكأس إفريقيا بالرغم من الأداء الباهت في جميع المباريات. أنا والله ما راني ضد المنتخب المغربي، ومدابية يعني لو كان يلعب مليح ويستاهل يديها مدابية، لكن شاهدنا يعني في معظم المباريات يعني يا إما بمجهود فردي من لاعب يا إما بمجهود تحكيمي. في مباراة مالي فيها وعليها من أخطاء تحكيمية، وفي مباراة اليوم كذلك. يعني ولكم التعليق. نتمنى حتى من الإخوة المغاربة اللي يطلع لهم الفيديو ما يزعفوش ويقولوا الحقيقة. أقول المغاربة الأحرار يعني رياضيا، قولوا الحقيقة. اللقطة ألا تستحق ضربة جزاء؟ كنتوا قادرين يعني تستغنوا على الحكم يعني وتصفروها ضربة جزاء وتروحوا وقت إضافي، وممكن أنكم تفوزوا بدون هذه الفضيحة التحكيمية المخزية جدا. سقطة أخرى للاتحاد الإفريقي، سقطة أخرى لكأس إفريقيا الجارية. ربي يجيب الخير.